نتعرفوا على كيفاش كنديروا لي بروفيزيون ديال لي فونت. باش نديروا واحد لي بروفيزيون ديال لي فونت كنشوفوا دائما لو طوندونس ديال لي فونت. يعني مثلا ناخذوا ليكزومبل هذا دي فونت ديال واحد لا سوسيتي اكس، واحد لا سوسيتي اكس لي فونت ديالها من 2001 هنايا حتى 2016 سامرش. الا لاحظنا ان هاد لي فونت كيطلعوا بواحد لو ريتم اللي هو لينيير تقريبا، اللي هو لينيير كل عام كتزاد واحد البورسونتاج ديال 1% ما بين 1% و 2% سامرش. يعني عندنا واحد لا فونكسيون لينيير اللي كتربط ما بين النقط، يعني كل عام كيزاد شي شويه. مثلا كنا هنا في 2016 وبغينا نديرو دي بروفيزيون ديال 2017 نورمالمون غيكون تقريبا في هذا النيفو. يعني كاينين دي ميثود ماتيماتيك اللي كنستعملوهم اللي نقدروا نديرو بهم البروفيزيون افونير. وكيفاش كنديروا هاد البروفيزيون افونير كنعتمدوا على لو باسي ديال لانتربريز سا مارش. بالنسبه لهاد لي غرافيك ما كيكونوش ديما على هاد الشكل، كاين عندنا بزاف الانواع ديال لي غرافيك ديال الموفمون ولا ليفالياسيون ديال لي فونت ديال لانتربريز. ناخذوا هاد ليكزومبل الثاني نشوفوا مثلا عندنا Q1 Q2 Q3 Q4. نعتبروا ان هاد Q4 هو مثلا المده ديال الصيف، هذيك 3 شهور ديال الصيف. هذه واحد لانتربريز اللي لاكتيفيتي عندها كتكون بزاف في الصيف، يعني كتبيع في الصيف بارابور هذوك لي موا الاخرين سا مارش. لاحظنا في هاد الجرافيك ان ديما في الصيف، حيت قلنا هنا دابا الصيف هو Q4، يعني فيما نلقى Q4 نلقى لي فونت راه طلعوا هنا Q4 لي فونت طلعوا. كنمشي على الثاني حتى Q4 لي فونت كيطلعوا، كنمشي على الثاني Q4 لي فونت كيطلعوا. يعني هاد لي فونت كيتغيروا بارابور المده ديال الشهر، يعني واش الصيف واش الربيع. يعني في لي زوطخ موا كيكون لاكتيفيتي ناقصه عند لانتربريز، يعني ماشي عندهم واحد لاكتيفيتي اللي هي لينيير سا مارش. نبداو على بركه الله نشوفوا لا ميثود دو مونتر كاري. لا ميثود دي مونتر كاري هي واحد لا ميثود اللي هي سهله، خاصك تعرف على القواعد وتفهم. عندنا هنا في هاد لاكس لي فونت، هاد لاكس ديال ايغريك فيه لي فونت، وهاد لاكس ديال الاكس فيه لو طون المده سا مارش. عندنا هنا هاد لي بوين هما لي فونت، يعني لي فونت ديال هاد لا سوسيتي غاديين بواحد النيفو كيطلعوا شويه شويه شويه. انا كيطلعوا كيهبطوا ولكن ديما كاينين في واحد لا كرواسونس سا مارش. اشنو كندير الا لاحظت واحد الحاجه نعلم لكم بالسيلو باش يبان. هاد لا بارتي ما عرفتش السي مخرج، هاد لا بارتي كي دايره راه ماشي مستقيم، هذا راه كتلاحظ هنا مقطع، يعني واحد المستقيم مقطع. هنا كنسميوه اكسترابولاسيون. يعني عندنا واحد المستقيم كنحاولوا ندير واحد المستقيم ما بين هاد النقط، يعني المستقيم اللي يقدر يجمع يكون قريب ما بينهم، يكون قريب لهادي ويكون قريب لهادي ويكون قريب لهادي. من بعد هذاك المستقيم هو اللي كيبين لنا هذا دابا راه داكشي اللي وصلنا ليه، هادشي اللي الفوق راه لافونير. يعني نورمالمون في لافونير هذا المستقيم خاصو يستمر على هذا الشكل. يعني هذا المستقيم غنعطيوه واحد المعادله ديال المستقيم، هاد اكس ايكال ايغريك ايكال ا اكس زائد بي. هذه راه معادله مستقيم. يعني يكفي ان يكون عندي هاد لي فونت ونحاول نجبد هاد العلاقه، هاد ايغريك يساوي ا اكس زائد بي. ابخي انا نحط هنا لوطو مثلا كنلقى ا وكنلقى بي، يعني المجهول هنا خاصني نلقى ا وخاصني نلقى بي. الا لقيت ا و بي اي وقت، مثلا انا كاين دابا في 2018 الا بغيت ندير الحسب ديال 2019 كندير 2000 كنعاود انا 2019 وكتعطيني لي فونت سا مارش، حيت عندي هذيك المعادله ديال المستقيم غادي هذيك لي فونت غاديين بواحد الشكل اللي هو مستقيمي سا مارش. غير هنا ما كنحطش 2019 ولكن كنحطو شي حاجه اخرى انا غادي نشوفوها ابري سا مارش. بالنسبه كيفاش غادي نجبد هذا ا كيفاش غادي نجبد بي، كاين عندنا علاقات اللي كنستعملوهم وكنجبدوا ا وكنجبدوا بي سا مارش. باش نجبدوا ا عندنا علاقه ديالو ديتيرميناسيون دو كونفيسيون ا اي بي بور لا ميثود دي موندر كاري. ا اشنو كيساوي؟ ا كيساوي هاد العلاقه كيساوي اكس اي فوا ايغريك اي لا سوم ديالهم، كندير لا سوم ديالهم موا ان هو واحد العدد اللي غنشوفو كيفاش كنجبدو ساهل حتى هو فوا اكس بار ايغريك بار. يعني ملي كنقول اكس بار هو لو موين، لا موين ديال لي اكس فوا لا موين ديال لي زيغريك. وهادو هاد الاكس اي و ايغريك اي هما دي دوني ديال الباسي، يعني كنعرفوهم كيكون عندك في الطابلو دي دوني ديال الباسي سا مارش. كندير مثلا كيكون عندي هنا
واحد العدد ديال سميتو ديال لي زاني، واحد العدد ديال لي فوند، كندير فوند ديال 2018 فوا 2018، لي فوند ديال 2019 فوا 2019. ابري كنجمد كندير لو سوم ديالهم كنحطهم هنايا، وكندير ناقص ان فوا الموين ديال اكس اي فوا الموين ديال ايغريك ديال ايغريك. سامارش. كنمشي لتحت كندير اكس اي اس 2 اكس اي اس 2 اكس اي اس 2 وكندير ليه لا سوم ناقص ان فوا اكس بار اس 2. هادشي راه ساهل، علاقات كنحفظوهم وكنطبقاو كتخرج لي العلاقه. داكشي راه ساهل. ملي كنلقى ا بي راه ساهل. اشنو كيساوي بي؟ كيساوي ايغريك بار ناقص ا فوا اكس بار. يعني ساهل، خاصك تفهم العلاقات وتطبقهم ويجيك داكشي ساهل. سامرش. بالنسبه لا ميزور دو لا كاليتي دو ريغريسيون، يعني واش هاد لا ريغريسيون حيت هاد لا ميثود لينيير خاص يكون عندنا نقاط دائما متقاربين. الا رجعت هنايا خاص ديما يكونوا عندي نقاط متقاربين باش نقولوا ان هاد لو ريغريسيون عنده واحد لا كاليتي نقدروا نعتمدوا عليه. ماشي عندي واحد النقطه مثلا هنايا، عفوا هادشي خاصنا واحد لاكم باش نمسحوه. شوفوا راه كاين هنايا لاكم، نمسح هادشي. تمرش. نعاود نشرح لكم. مثلا عندي واحد النقطه هنايا، وعندي نقطه اخرى هنايا، وعندي نقطه اخرى هنايا، وعندي نقطه اخرى هنايا. بغيت انا ندير لهم لا ريغريسيون لينيير، ما يمكنش. هاد النقط متباعدين بزاف. هذه كاينه هنايا والاخرى كاينه هنايا، يعني فيهم بزاف ديال الفرق. ولكن الا كانوا النقط متقاربين بحال هادو كندير لهم هاد لا ميثود دي موند كاري. هاد لا ميثود دي موند كاري صالحه لهاد الشكل، يعني لي فوند كيبقاو ديما غاديين بحال هاد الشكل، عابطين طالعين، ولكن دائما في واحد لا كرواسونس. ولكن الا كانوا نقط متباعدين راه لا ريغريسيون راه ما عندهاش لا كاليتي. باش نحسب هاد لا كاليتي ماتيماتيكمون عندي دي ميثود، عندي دي كونفيسيون. كاين لو كونفيسيون الاول اللي هو كيتسمى لو كونفيسيون دو ريغريسيون. بالنسبه لو كونفيسيون دو ريغريسيون اللي هو ار، بالنسبه لهاد ار كيفاش كنحسبوا؟ ار كيساوي اكس اي فوا ايغريك اي موان ان فوا اكس بار ايغريك بار. كلشي كنقسمو على هادشي اللي كتشوفوا هنا. اش ابخي ندير لكم واحد التمرين اللي هو براتيك باش تفهموه. وكاين عندنا كيفاش كنعرفوا ملي كنحسبوا كيعطينا واحد لامونطو، كيفاش كنعرفوا واش عنده لا كاليتي ولا لا. الا كان كيقرب لواحد ولا كيقرب ناقص واحد، راه هاد لا ميثود راه عندها كاليتي، يعني لا ميثود مزيانه. كيقرب لصفر يعني لا ميثود راه زيرو. وكاين لا كونفيسيون دو ديتيرميناسيون اللي هو ار اس 2، يعني ملي كنحسب هاد ار كندير ليه اس 2 وكنلقى لا كونفيسيون دو ديتيرميناسيون. هاد لا كونفيسيون دو ديتيرميناسيون باش نقولوا ان هاد لا ريغريسيون دو كاليتي خاص يكون كيقرب ل 100%، خاص يكون كيقرب ل 100%. بالنسبه لهاد لي كونفيسيون نعطيكم واحد لا ميثود اللي هي سهله، واحد لا ميثود اللي هي سهله باش تفهموا. نشوفوا مثلا هنا نعطيكم واحد ليكزامبل. معنا تي 1 مثلا، عندك ملي كيكون عندك مثلا لي تريمستر كنديروا تي 1 كندوزو تي 2 تي 3 تي 4 تي 5. تمارش. مثلا لي فونت هنا كانوا هما 20، هنا مثلا ولاو هما 30 23، هنا مثلا 30، هنا مثلا 25، وهنا مثلا 21. هادو مثلا دي فوند. الا بغيت نلقى هاد لا كونفيسيون، بغيت نتاكد، كنجي لهنايا كندير الجرافيك كندخل المعلومات اللي عندي في ليكزارسيس لي ايغريك لي ايغريك ولي اكس، وكندير هنا كنمشي كندير واحد الجرافيك. خاص ندير الجرافيك بحال هذا. سامرش. كنجي كنكليك هنا كليك دغوات اجوتي اون كورب دو توندونس. سامرش. كنمشي définit l'équation sur le graphique de coefficient de détermination وكندير فيرمي. ما خرجوا هنايا شتيهم. وتأكد هنا كيكون عندك كيعطيك إيكغيك، كيعطيك ها هو أ، حسب لك ها هو أ،
يحسب لك ها هو بي ويحسب لك ار، كلشي اوتوماتيك، كيحسب لك ار كيحسب لك ا كيحسب لك بي، كيحسب لك كلشي. يعني انت ملي كيكون عندك واحد التمرين غتخدم التمرين ديالك ماتيماتيكمون دابز معاه تا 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 تخرجوا، كتجي هنا كتحط لي دوني، كتحط لي ايكغيك ولي اكس، كتقاد الجرافيك، كدير هنا كتكليكي على هاد الكورب، كتمشي لاجوتي لو كورب دو طوندونس، كتجي كتكليكي على افيشي ليكواسيون سور لي جرافيك، افيشي لو كونفيسيون دو ديتيرميناسيون كيخرجوا لك، كتقارن لي ريزولطا ديالك مع هادشي، الا لقيتهم بحال بحال يعني الجواب ديالك صحيح، ما لقيتهمش بحال بحال غترجع عاود خدم باش تخرج التمرين ديالك مزيان. كنتمنى انكم استفدتوا هذا الفيديو، وان شاء الله الفيديو الجاي غادي نحاولوا نديروا واحد ليكزرسيس على لو كونفيسيون دي ديتيرميناسيون، المهم على لا ميثود دي مونتر كاري اونصومبل. سا مارش، بون كوراج، الله يعاونكم.